السلام عليكم، مساء الانوار، ان شاء الله تكونوا بخير. انا ça va الحمد لله. جيتكم اليوم بالوصفه نتاع كروكي السنيوه كما يقولوا les Algérois. شوفوا هذا الكروكي بزاف سهل وبزاف بنين و pratique وتاع الفنيانات. ما ديروا les boudins، ما توزنوهم، ما تحتاجوا الحبة تجيكم قد الحبة. هذا يتخدم بواحد الطريقة بزاف سهل، يطيب تجبدوه تقصوه ويجي بزاف بنين، وتقدروا تقارنيو كيما تحبوا باي طريقه تحبوها نتوما. تبعوا معايا la vidéo. قبل ما نبداو في la recette ما تنساوش تجيو الانستغرام تاعي، ها هو كي هنا الفوق، ويلا معايا نبداو la recette كيف كيف. على بالكم حاجة، اقسم بالله غير عندي فايت une semaine وانا كل نهار نهز التليفون نجيب la vidéo هذه نهضر نهضر نهضر، شتو كي نعاود نرجع واش كنت نقول، شتو لا علاقة البنات. نجي نقول بلاطو نقول ما على باليش انا، نجي نقول كروكي نقول sablé، tellement عندي بزاف خلاص ما درتش مونتاج، وبزاف خلاص ما استعملتش هاد l'application، وبزاف خلاص ما طيبتش حوايج هكا باهيين ويشهيو. المهم كنا نطيبو غير العدس واللوبيا والحمد لله. شوفوا في un récipient نديرو كيله نتاع البيض. شوفوا انا الكيله هذه جاتني 4 عظمات. شتو اذا حابين ديروا مثلا 6 عظمات 8 عظمات كيلوهم، خاطر نفس الكيله اللي نديرو بها السكر راح نروحو نديرو بها اللي نديرو بها العظام، هي نفسها راح نديرو بها السكر ونديرو بها الزيت. واش درت انا؟ درت 4 عظمات ودرت بياض بيضة. على واه زدت هذاك البياض؟ parce que الصفار راح ندهن فيه به من بعد، ما بغيتش هذاك البياض يقعد لي برك. قلت لكم نديرو كيله نتاع البيض، شوية ملح، نطلعوا شوية بال batteur، من بعد نعاود ندير normalement نديرو zeste ولا la vanille. المهم ما تلوموش، انا خممت ندير ال zeste ما لقيتش ال zeste، ما حوستش نفهم، من بعد تفكرت بلي ما تصلحش لازم لي حاجة، وانا عندي la vanille على الاقل باش تبدل شوية le goût هذاك تاع العظام. اني قلت لكم tellement عندي بزاف ما خدمتش. كي نقول لكم ما خدمتش ماشي معناها ما دخلتش الكوزينة، لا لا، عندي بزاف شغل ما درتش هاد الحوايج. شغل عندي مده اني ندير هكا عندي السلوب، الحوايج اللي اليومية هذوك اللي ما زعما ما همش محرزين كما يقول السوري انه ندير لكم عليهم فيديو. C'est pour ça ما نعرف ما قدرتش ما باش نقول لكم. المهم شوفوا نفس الكاس نزيدو زيت، وشو الزيت نزيدها على دفعات كما انا درتها على 3 مرات. شوفوا اخدموا الساع السكر مليح مع البيض حتى يتبدل اللون، تحسوه ذاب و même temps doubla ال volume هكذا كما راكم تشوفوا. هنا نزيدو 3 مغارف معمرين تاع لحظة، ولحظة هي اللي تخلي هذيك la couleur الباهيه في الطياب، و même temps تبدل شوية le goût هذاك تاع الزيت والعظام. وهنايا زدت كيله نشا، نفس الكيله اللي درنا بها العظام. شتو علاه قلت لكم كيلو العظام؟ parce que نحتاجو نفس الكيله نخدمو بها. واذا remarquيتو ال croquant الوصفة الاصلية ما يكونش فيها نشا، sinon يكون فيها 2 مغارف 3 مغارف maximum، كيما مثلا تدخلوا الوصفة تاع فارس ولا تاع ام وليد ولا شغل ال croquant ما خاطر على خاطر النشا راح يطريه، راح يجي طري يولي يميل هكا للمسكوته ولا ويميل لل sablé. Par contre ال croquant ما يجيش ال croquant اصلا علاه اسمه croquant، يجي مش يابس كيما الخبز اللي كينعضوه يابس ما نقدروش ناكلوه، بصح يجي مقرمش، يجي هذيك يابس mais كي تعضي تلقيه داخل شوية طري. Normalement هكذا الكروكي. وهنايا نفس الكيله زدتها فرينه ودرت زوج البنات، درت كيله فرينه ولا زوج، كنت نهضر نسيت. هيه درت 2 كيلات نتاع الفرينة كما قلت لكم بنفس الكاس ديما، مع 2 sachets خميره نواره. وهنايا ما نخدمش بال batteur، نخدم غير بال fouet، غير بشوية، ونحاول ندخل هذيك الفرينة مع الخليط. والكيله الثانية الثالثة نزيدها غير بشوي، ونستعمل برك يدي مرة على مرة باش نشوف. شتو هاد ال croquant مادام مش راح نديروه des boudins، تسمى نخليوه كما نقولوا حنا طري. كون نشوفوا لو كان نديرو les boudins يهبطوا، تسمى محتم علينا نزيدو شوية نثقلوه، بصح مادام راح نديروه في السني ونخدموه بيدنا، تسمى au contraire كل ما خليناه طري كل ما من بعد الوصفة جاتنا خفيفة وبنيونه. عليها هنا الكيله الثالثة نزيدها غير بشوية. شوفوا راني قاعدة نشوف هنا لقيتها بلي مازالت شوية تخص، راني نزيد لها. شتو الكيله الثالثة بقى لي منها تنجموا تقولوا ربع قل شوية من ربع، وتقدروا تكملوها كاملة. و ça dépend كل وحده والنوع تاع الفرينة اللي عندها. كاين نوع تاع فرينه اللي تشرب بزاف، ما بين ما رحتي جبتي البلاطو تاعك ووجدتيه تلقاي الاخرى تاعك ça y est la pâte ثقالت، وكاينه اللي ما تشربش كيما انا هنا. شوفوا هذا هو القوام اللي خليته. تقدروا تزيدوا تكملوا الكيله كيما قلت لكم، وتقدروا تخليوها هكا بعد ادهنوا برك يديكم بالزيت. على واه؟ خاطر قلت لكم ما حناش راح نخدموا les boudins، رانا راح نهاوشوا كيف راح نديروه في البلاطو، تسمى نتحكموا فيه، نخدموه برك مليح، نسويو له من بعد السطح نتاعو، من بعد الحبات راهم يجيونا الحبة قد اختها ويجي خفيف خلاص. وهنا البنات كان طفالي الفلاش، وكما قلت لكم كعاد عندي بزاف ما فيلميتش، شفتو ما تولهتش وقتها تولهت له من بعد خلاص كي وليت نتفرج في هذا la partie، قلت ايه ما عرفتش بهذا الماء، عرفت باللي من السخانه نتاع الكوزينة وال four طفالي الفلاش ما فقتلوش. هنايا واش درت؟ جبت papier film، نحطو ونخدم به من الفوق على خاطر طرية، تما ما عندي حتى حل من غير هاد l'astuce بزاف مليحة. تحطوا بك papier film وتخدموا بيدكم باش نردها lisse من الفوق، باش من بعد كي طيب لي ما تقعدش شغل السطح تاعها يجي قد بعضها كيما نقولوا ويجي lisse. من بعد واش درت؟ درت صفار هذاك تاع البيضة اللي قلت لكم خليته مع الاول، درت له قهوة، تحبوا ديروا نسكافيه، تحبوا ديروا حليب، تحبوا ديروا كما تحبوا. انا درت قهوة ودرت شوية تاع la vanille ودهنت من الفوق. وهنا كيما تحبوا ترشوا جلجلانيه، تحبوا ديروا كاوكاو كيما تحبوا، ولا تحبوا ديروا ال dessin هذا بالفرشيطه. من بعد واش درت؟ دخلته يطيب، شعلت له غير من التحت، شفتوا كي تشوفوا les côtés تاعكم حمار وزيدوا شعلوا له من الفوق عندكم يتحرك يدي هذا اللون اللي راكم تشوفوا فيه. ومادام درتوا له لحظة وزدتوا دهنتوه بالقهوة راه يجي واحد la couleur تفلك. هنايا بعد ما طاب انا واش زدت له؟ زدت له معجون تاع المشماش، كاين اللي يزيد العسل وكاين اللي يخليه هكاك وكاين اللي يدير له شوكولا كيما تحبوني. قلت لكم هذه شوفوا croquant، بصح croquant مقلش، parce que ال croquant ما يجيش ال croquant ما يجيش فيه بزاف نشا وما فيهش هاد الحوايج الفوق. هذا قلت لكم تحبوا ديروا فيه، تحبوا تقارنيو بالشوكولا، تحبوا ديروا كاوكاو، تحبوا ديروا معجون عسل. انا المعجون ما زدت والو، غير خدمته مليح بالفرشيطه برك تحل خي هو شتو كيفاه يجي شوية concentré. دهنته من الفوق وهو سخون، رشيت له الكاوكاو. ومن بعد واش درت له؟ بيتو ليلة كاملة، شتو كيبات يشرب هذاك المعجون، شتو غدوه ما يجيش فيه le goût تاع المعجون، au contraire يجي شغل معسل هكا وحلو وخفيف، بصح ما تفهموش واش فيه من الفوق. و même كي يتقص ما يتكسر لكم، شتو كون تقصوه هكاك وهو سخون مستحيل الحبات يجوكم كيما تحبوا. وهذا مكان، وان شاء الله تكونوا فهمتوا عليا. والله غير وعذروني tellement عندي بزاف البنات، راني تبان لي راني في فايت 7 شهور ولا ما فيلميتش، ما درت لكمش مونتاج، ما درتش des recettes. شوفوا دوكا ماني قادرة ندير les recettes، ماني قادرة نفيلمي، حتى les recettes عادو يجوني صعاب malgré نعرفهم، بصح راني شغل رجعت للمرحلة هذيك كي بديت بعد القناة تاع لي لازم نسقسي ولازم نشوف ولازم نعاود الفيديو، parce que بعدت عليها بزاف عليها. شوفوا الحاجة مهما تكونوا متمكنين فيها تبعدوا عليها راكم ترجعوا لنقطة الزيرو. شوفوا نصيحة، اذا حاجة راكم حابينها وما كنتش حابين تبعدوا عليها jamais تخليوها لاي سبب من الاسباب، لاي سبب من الاسباب jamais تخليوها، parce que علاه الناس تزيد بخطوات وحنا تلقاونا نرجعوا لورا. المهم هذه هي la recette تاع اليوم، استنوني في فيديو جديدة، مع السلامة.